المهم راكم عارفين البنات، درنا تخميله ديال العيد. شوفوا الكوزينة راها نقية كاملة، وهاد الزربيه هادي كنت دايرها في هاد البلاصة هادي، بصح حيدتها حيت صافي سخن الحال ورديتها للكوزينه حيت بلاصتها يعني كتجيني بحال بلاصتها. المهم الكوزينة راها نقية كاملة كاملة كاملة، غير هاد الحوايج راهم محطوطين هنايا. هادي الدلكه اللي درتها زوينة بزاف بزاف بزاف. المهم راني حاطه هنا داكشي مخربق، غادي عاد نقاد هنايا، ماشي مشكل، هادشي ساهل. هادو شي حويجات خصهم يتغسلوا وصافي. الزاج غسلت، ماشي غسلته زعما مسحته، كلشي منقي، كلشي حتى من هادو راه غسلتهم. ها نتاع la poubelle غسلتها، الفران راه كامل نقي، كامل كامل من الداخل ومن برا، وهذا كله راه نقي. شوفوا ها نقي كامل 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 تبارك الله. وصافي هنا عاوتاني المهم التخمينه ديالي راكم عارفين كيما وريتكم، كلشي هزيناه، كلشي راه مهزوز، كلشي حتى حاجة ما كاينه. وهنايا هنا مازال ما راكم عارفين، يلاه رحلنا كما قلت لكم، يلاه رحلنا راه فرشنا هادشي ديال الارض، ماشي مشكل، زوينة. المهم الانسان يكون نقي ومرتب. وشنو عاد بقى لي الدوش، غادي عاد نقادو صافي. المهم راه البخور ندير البخور هنايا، صافي ريحته واعرة. وهنايا البالكون، شوف البالكون، خدينا هاد الطبلة هادي، خديناها ودرناها هنايا باش نبقاو هنا ناكلو، هنا نديرو كلشي صراحة، حيت الجو زوين والبالكون زوين، قدام الزريعات ودابا شميسه الجو زوين، واخا تكون الشتا عاوتاني الجو زوين كيبقى. فرشنا هادي كامل كامل راه نقي. هادي ديال الخبز، هنا ال PC راه كاين. المهم صافي هادشي اللي كاين. وراكم عارفين حنا كنوجدو على حساب عرفه، على حساب راكم عارفين. المهم غندير شي كويس القهوة ونشرح لكم ونقول لكم نصائح ديروها للعرفه، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي، اي وحده واي واحد عنده شي دعاء، عنده شي امنية، ان شاء الله ان شاء الله يا رب العالمين ما يكمل نهار عرفه الا وربي يكون استجاب ديك الدعوة، واخا نتوما تكونوا كتشوفوها مستحيلة. المهم انا غندير كويس القهوة باش نرتاح انا شوية ونهضر معكم ونعطيكم شي نصائح هكا خفيفة ظريفة نديوها معكم، والله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. شوفوا البنات vraiment هكا تجلسوا قهوة، تشربوا قهوة من بعد ما تخملوا الدار وتبخروها ويكون كلشي نقي ويكون الجو زوين. بحال دابا هاد النهار راه الجو زوين، ولكن شميسه راه هاد الايامات كاملة شتا، كاملة بارد، كاملة وغادي عادي يزيد عادي يبرد الحال هكا في العيد. donc هاد النهار الجو زوين بزاف. وشوفوا ملي كتشربوا قهوة راه واحد انا بعدا بالنسبة لي واحد الراحة واحد الفرحة، ما غاديش يفهموني غير اللي كيبغيو القهوة، كيبغيوها ديال بصح. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. المهم دابا بغيت نعطيكم شي نصائح هكا خفيفة ظريفة على يوم عرفه، بما انه راه ما بقالوش بزاف. الا حطيت اليوم فيديو راه نهار الثلاث، المهم نهار الثلاث يوم عرفه، الا حطيت اليوم الفيديو راه بعد غدا، والا حطيته نهار الاثنين راه زعما غدا. المهم نتوما راكم عارفين ثلاث عرفه. بالنسبة لعرفه راه شفتوا ليلة القدر كيفاش حنا كنعظموها، كيفاش حنا كنهتموا بها وكنبقاو نشوفوا فين كاينه في العشر الاواخر، كنبقاو نستغلوا ديك الايام العشر الاواخر في رمضان باش اننا لا كون هكا زعما ربما دعوتنا تصادف ليلة القدر وتستجاب، حيت كنعرفوا انه ليلة القدر كتنزل فيها الملائكة والروح، يعني الملائكة كينزلوا للسماء الدنيا وكيسمعوا دعوتنا وكتستجاب، يعني ديك ليلة القدر الدعوات ديالنا فيها كاملة تستجاب، ما كاينش شي حاجة ما كتستجابش كيف ما بغات تكون مستحيله. وانا شخصيا راه والله من بعد الحمد لله رمضان هذا اللي فات الاخير راه استجبوا لي شي دعوات دعيتهم في العشر الاواخر، والله العظيم الا بطريقة ما توقعوهاش وبطريقة ما تجيش على البال. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، فرحانة بزاف. ولكن راه عرفه انا بالنسبة ليا راه افضل من ليلة القدر. علاش؟ حيت يوم عرفه ماشي غير الملائكة اللي كتنزل السماء الدنيا، راه يوم عرفه راه رب العالمين بالعظمة ديالو والجلال ديالو راه كيتنزل السماء الدنيا باش يسمع لنا، باش يسمع الدعوات ديالنا حنايا، باش يستجب لنا، باش يعطينا داكشي اللي حنا في خاطرنا. فهمتوا كيفاش؟ يعني راه العظمة ديال هذا النهار، نهار عرفه، راه يعني الانسان يفكر فيها راه يقول حنا شنو درنا كاع حنا المسلمين، زعما شنو الحاجة الزوينة اللي درناها باش رب العالمين هكا يعطينا هاد الفرص، يعطينا هاد الحوايج الزوينه، يعطينا هاد فرص الاستجابة الدعاء. يعني راك انت كتدعي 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 كتدعي، بصح راه كاين واحد النهار في العام رب العالمين كينزل للسماء الدنيا باش كيقول لك زيد دعيني، صافي الدعاء ديالك غادي يستجاب. لهذا البنات اللي عندها شي دعوه ما تدعيوش دوك الدعوات اللي كندعيوهم في صلاتنا، يا ربي مثلا عطيني، بغيت الفلوس، بغيت هادي، بغيت ربي غير رزيق بسيط، بغيت ربي غير دار، بغيت ربي غير راجل، بغيت ربي غير ننجح، بغيت ربي ما بغيتش نجيب شي نقطة زوينه، بغيت غير ننجح انا. ما تدعيوش هاد الدعوات البسيطه. في يوم عرفه خصك تدعي داكشي اللي انت كتشوفيه غير منطقي، donc حيت القدرة ديال رب العالمين ما عندهاش منطق. الا انت جيتي كتفكري بالمنطق راه حتى حاجة ما غتحقق لك. بصح ملي غتقولي انا نقدر غدا نولي غنية، منطقيا غتجيك ما يمكنش. بصح الا انت حيدتي المنطق ودعيتي على حسب قدره رب العالمين غادي تقدري انك تولي غنية غدا في الصباح بلا ما ديري حتى شي مجهود. فهمتوا كيفاش كنقول لكم؟ شنو بغيت نقول لكم؟ انكم تدعيو في يوم عرفه الدعوات اللي نتوما كتشوفوها انها مستحيلة، مستحيل تحقق، وعندها قوانين وعندها احداث وعندها خطوات وعندها بزاف الحاجات، ولكن غتدعيوها بالنية ديال انه رب العالمين قادر انه يحققها لي في دقيقه. وراه نصيحه، راه استجابة الدعاء السبب ديالها الاول هي اليقين بالله. ملي انت كتظني في الله سبحانه وتعالى انه قادر يحقق لك هذيك الحاجة، كوني اكيدة وكوني متيقنه انه ربي غادي يحققها لك. بصح الا انتيا ظنيتي انه راه ممكن انه ما تحققش، راه كتدعي وعندك واحد الشك في عقلك، كوني اكيد انه راه مهما درتي ومهما دعيتي ومهما قلتي راه ديك الحاجة ما غاديش تحقق لك، حيت رب العالمين قال لك انا عند ظن عبدي بي. ظنيتي فيه خير غادي يعطيك خير، ظنيتي فيه شر غادي يعطيك شر. بكل بساطه، بكل بساطة انت والظن ديالك كيفاش ظنيتي في رب العالمين. ودعيو مع الناس اللي كتعرفوا، دعيو مع الناس اللي ما كتعرفوش، حيت راه حتى الدعوات للناس راه حتى هما كيرجعوا عليك انت اولا انت باستجابه الدعاء ديالك. داكشي اللي كتدعي للناس ربي كيعطيك الاضعاف ديالو. الا دعيت للناس، الا شفت شي ناس، شي واحد عنده هم، قول يا ربي تفرج همه، حتى انت ربي غادي يفرج همك، حتى انت ربي غادي يفرج همك. الا شفت شي انسان عنده دين، قول يا ربي تسدد دينه، يا ربي ترزقه من حيث لا يحتسب. حتى انت شوفوا داكشي اللي نتوما باغينو دعيو به للناس، دعيو به الناس باش ربي يعطيه لكم ويعطيه لكم اضعاف مضاعفه. فهمتوني؟ كنتمنى انكم تكونوا كتفهموني، وسمحوا لي انا دابا كنهضر هكا حيت انا ما كنبينش وجهي، mais ان شاء الله مستقبلا، علاش لا. دابا انا غير بغيت نعطيكم هاد النصائح هذه باش انكم تستغلوا داك النهار. عافاكم، داك النهار اللي عندها شي غرض تقضيه في هاد اليومين اللي بقات قبل عرفه. داك النهار ديال عرفه ماشي ديال التخمال، ماشي ديال التقضيه، ماشي داكشي صافي كيدار قبل يوم عرفه، ماشي ديال تخرجوا عاد دوروا الكسوة، تخرجوا عاد تشريو هادي، تشريو السفاف هاد الفاخر، داكشي صافي، داكشي يعني خصكم ديروه يا اما مور المغرب، يعني مور المغرب الا كنتو صايمين، وحتى الا ما كنتوش صايمين مور المغرب، يا اما ديروه قبل عرفه بيومين ولا زعما بحال هكا. اما داك النهار ديال عرفه راه والله كيجي غير مرة في العام، كيجي غير مرة في العام. داك النهار راه ما يمكنش شحال عظيم، ما يمكنش اللي غيفلتو. راه ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، والله العظيم ما عرفتش كيفاش غنقول لكم انكم غتضيعوا في حياتكم الا ضيعتوا داك النهار. انا بعدا بالنسبة ليا كنبقى نتسنى يوم عرفه على طول السنه، كنبقى غير نستنى داك النهار يجي باش انني داكشي. انا كنبقى نقول راه عرفه هو العصا السحري ديالي. مثلا كنبقى كنقول يا ربي انا في خاطري هذه، كنقول ندعيها في عرفه، يا ربي انا بغيت هذه، انا غندعيها في عرفه وربي يعطيهاني. فهمتوا كيفاش؟ انا كنتعامل مع يوم عرفه كما قلت لكم بحال العصا السحري، بحال ديك شنو نقول لكم، ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم، ديك الحاجة اللي انا غادي نهضر فيها وغادي تجيني، انا متاكدة انها غتجيني. ايوا باش ما غادي لكم صافي، هادشي اللي بغيت نقول لكم انا، هادشي اللي بغيتكم تسمعوه مني. كنتمنى انه نكون فدتكم في هذا la vidéo، كنتمنى انكم تكونوا خديتوا. انا بغيت نعطيكم غير نصيحة خفيفه، راه ما عرفتش واش هضرت بزاف ولا، المهم غير نصائح هكا خفيفة انكم تستغلوا يوم عرفه بالدعاء الدعاء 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 الدعاء، وديروا الخير ديروا الخير، وتصدقوا باي حاجة عندكم، باي حاجه، ولو درهم ولو درهم ولو 10 دورو ولو اي حاجه. تصدقوا، وحتى الا ما قدرتوش تصدقوا بفلوس، تصدقوا بالماء، تصدقوا بالخبز، الماكلة ديال القطوط، الحمام، اي حاجه. الكلمة الطيبه، قولوا شي حاجه، قولوا شي حد كلمة زوينه، حتى هي راه كلمة طيبه، راه الصدقه. المهم ديروا الخير في داك النهار، ودعيو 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 ودعيو، ما تخليو حتى شي حاجة في خاطركم. شوفوا الا بغيتو غير مثلا، انا مثلا بغيت هذا الفنجان، بغيت هذا الفنجان، انا ما عنديش فلوسو، يا ربي انا بغيت داك الفنجان اللي فيه هكذا، اللي فيه هكذا، اللي فيه هكذا، اللي بيض، فيه لون صفر، بالتفاصيل الممله. دعيو بالتفاصيل الممله. بغيت مثلا البنت اللي باغية تزوج، البنات دعيو بالرجل الصالح، قولوا بدعيو بالتفاصيل الممله وبادق التفاصيل نتوما باغيين تكون في داك الراجل. يا ربي انا بغيت داك الراجل يكون هكذا، بغيتو يكون كيصلي، بغيتو يكون كيقرا قران، بغيتو يكون مدين، بغيتو يكون زوين، بغيتو يكون هذا، بغيتو يكون طويل، بغيتو يكون عنده الفلوس، بغيت اي حاجه، بغيت دار انا ربي بهذا الشكل، بغيت ديك البيت تكون بحال هكا، بغيت الفراش ديالي يكون بحال هكا. اي حاجة البنات، اي حاجة دعيو بها بالتفاصيل. البنات في اخر لحظة بغيت نشارك معكم واحد الحاجة جاتني اللي هي البراد ديال المغرب. الصراحة شوفوا والله واحد الفرحة، واحد الفرحة راه ما يمكنش، راه ما يحس بيا غير الناس اللي عايشين برا المغرب. راه كنوليو مدمنين ومهووسين بشي حاجة ديال المغرب، واصلا راه ما شاء الله حنا حوايجنا من كل شيء، حنا الافضل من كل شيء بصراحه، بكل صراحة. شوفوا البراد، شوفوا البراد ما شاء الله شحال زوين، وحتى الكيسان. شوفوا دابا انا راه غير جاني البراد نوض درت اتاي. شوف شوف شوفوا تبارك الله، عجبني بزاف. راكم عارفين دابا العيد، يعني راه ضروري بريريد، ضروري ضروري. المهم غنوريكم الكيسان وصافي نساليو هذا الفيديو هذا. ايوا ها هو الكاس ديال اتاي ديالنا. شوف الله الله الله، عرفتوا راه ما يمكنش السعادة اللي كنحس بها انا دابا. المهم البنات انا دابا نشرب اتاي وصافي، راه مقلوبة انا كنقول لكم بالسلامة ومازال قاعدة كنصور. المهم غير بغيت نشارك معكم هذه الفرحة ديالي وصافي. يلا تهلاو في راسكم وما تنساوش النصائح اللي قلت لكم. يوم عرفه راه نهار ثلاث، ردوا البال مزيان واستغلوا داك النهار مزيان، وان شاء الله ان شاء الله باذن الله اي دعوه عندكم راه غتستجاب. يلا بالسلامة عليكم بنات.